ناري اختي انت، الناس كلهم كيقولوا لي كيفاش غلاضيتي. ولا اختي اش بغيتي نقول لك انا؟ قولي ما خديت produit ديال ارغان كيش. لا اختي ما نقولش، نقول لهم ماكله والنعاس. وما حشمتيش، ما فيها والو. السلام عليكم. وعليكم السلام، ها انتم اخواتي، انا خديت البروتين ديال ارغان كيش، تبعته وغلظني. السلامة العالم. وعلاش اختي انا نقول بنادم ما يقولش؟ هادوك اللي كيكون عندهم نقص كيبغيوش بنادم يشوفوه مزيان، ما كيبغيوش. شوفيها ما تبقايش تفرعي راسي، غلاضي انت وقولي لهم كيفاش غلاضيتي. وسيري سيري. السلام guys، شنو كتقول لكم يا guys؟ شنو كتقول لكم؟ ها انتم شوفوا ها ال produit اللي كيغلط، بروتين ديال اركان كيش. انا نطلع لكم، شوفوا خذوه على ضمانتي، الا ما غلطكم جو عندي انا نرجع لكم فلوسكم. هانتوما فيه اللوز، الزنجلان، العسل الحر، فيه الشوفان. جاية جاية صافي اختي، لقيت ما نقول لهم، قضيت الغرض. سيري. نعم، والو والو. المهم guys، لا بغيتو تغلاضوا عليكم خبز الدار وصافي. اختي انا خرجت راسي من باب واسع وعريض.